يلا هيدي لكل بنت مقهورة، شو بدنا نقلها يا صبايا؟ ايه يا حي يا ملعونة، اسرارك معي مدفونة. Was machst du da für eine Scheiße? Nimm deine ganzen Videos raus. Du wirst das nicht veröffentlichen. Du wirst diesen Song niemals veröffentlichen. Hast du das verstanden? Nimm es raus! Und ich will nur, dass du weißt, es ist alles deine Schuld von Anfang an. Doch es tut dir nicht leid. Machst du Fehler, soll ich dir verzeihen? Doch mach ich Fehler, lässt du mich allein. تعملوا لي بلوك من على الواتساب ومن على الفيسبوك ومن على الانستغرام. انا ما عنديش انستغرام اصلا. تنزليه وتعملي له فولو، ولما يقبل تعملي له بلوك. يا اما قسما بالله ما تنزلي الشارع ولا تشوفيه، وتقعدي تغسلي وتكنسي وتربي العيال. احنا ما عندناش عيال اصلا. متبنى متبنى يا ندى. لا بقى معلش، انت مقفر قوي يعني، ده واحد صاحبي. واحد ايه؟ صاحبي في الشغل. اسمها زميل. زميل. सजदे किए हैं लाखों लाखों दुआएं मांगी पाया है मैंने फिर तुझे اسولف علي اشكال لحب السوالف لا تعتقد غرقان من المطره خايف اني بعد مليت تجرحني وانسى قلب اختلف مو ذاك ليت عرفه نفسه اسولف علي اشكال لحب السوالف ولا تعتقد غرقان من المطره خايف اني بعد مليت تجرحني وانسى قلب اختلف مو ذاك ليت عرفه For this pussy, do not lie. You a pussy ass bitch. Fuck you, your mama and your kid. Was machst du da für eine Scheiße? Nimm deine ganzen Videos raus. Du wirst das nicht veröffentlichen. Du wirst diesen Song niemals veröffentlichen. Hast du das verstanden? Nimm es raus. Und ich will nur, dass du weißt, es ist alles deine Schuld. الحب وحياتكم مثل السرمعي، كل ما كانت هيك ضيقة على رجليكي بكل خطوة بتوجعك أكتر بتوجعك أكتر. إيش لحيها وكبيها؟ وصدقيني صدقيني الدنيا
مليان صرامي وعلى قياسك قياسك نقي. خلاص لا توجعي قلبك ولا رجليك. قضيت حياتي كلها من بنت لبنت، بحبك اليوم بكرة بنسى هيك أنا كنت. قاعد لحالي عم بتذكر كم مرة خنت، يا ما صانوني لكن أنا ولا مرة صنت. تعرفت عليك وقلت مثلك مثل أي وحدة، بحكي معاكي فترة بعلقك وبهديكي وردة، بعدين بقلك يا ريت ببعض ما تعلقنا، خلينا نترك لأنه نحن أخدت مني يا هوا والوقت عذبني كتير، بقيت ذكرياتنا سوا والوجع بقلبي كبير. صلي وادعيك اليوم يرجعلي الهوا ذكرى، وكل ما اوعى من النوم قول إذا مش اليوم بكرة. قولك بعد بفيد القرب، خبرني شو اللي بيمنعك. طب إذا مش قادر عالحب ليش تعذبني معك؟